السلام عليكم خاوتنا، j'espère راكم bien. انا ولا غير الحمد لله. خاوتنا، اليوم بالماضي او خرج وهضر، بصح ال problème كيفاش خرج هضر بالماضي؟ شكون اللي نقل لنا الخبر؟ قناة الحياه. ما فهمتش انا، normalement الاتحادية هي اللي تعطينا الخبر تاع بالماضي هذا باللي واش هضر واش صاري. سمعوا خاوتي مليح واش قال بالماضي. جمال بالماضي يرد على الاشعارات التي ارسلت له من الفاف يوم الاحد الماضي 4 فبراير. زعما répondait لهم بالماضي. جمال بالماضي طلب من الفاف منحة عرض آخر غير الذي قال لهم اعطيوا لي عرض واحد آخر. منح الاتحادية الجزائرية لكرة القدم مهلة 8 أيام من أجل الرد على مطلبه. عطى لهم 8 أيام باش ي répondi لهم، باش ي répondi له، قال لهم 8 أيام. بالماضي أكد أنه سيذهب إلى الفيفا بعد 8 أيام للمطالبة بمستحقاته إذ لم يتلقى عرض يناسبه من حقه. صح، جمال بالماضي طلب بمعرفة وضعيته وإرسال إشعار مكتوب يؤكد فيه إقالته من منصبه. السلام عليكم، ما demanda لكم والو السيد، demanda لكم اعطيو له استقالة باللي هاد الانسان entraîneur ما ولاش entraîneur تاعنا، حنا درنا له استقاله. يديروها علاش راكو تخلطوا، راكم مخلطين كاع الحاله؟ زعما علاش؟ زعما نتوما بزاف intelligents في راسكم. جمال بالماضي طلب بمعرفة، بالماضي طلب بمستحقاته كاملة الى غاية 2026 وبصحته ويديهم، ماشي غير كامله، كون جيت انا نطلب زيادة كاع، وفق العقد المبروم به وبين الفاف. عندهم عقد، حبيتوا تقيلوا هذا المدرب اعطيوا له دراهمو حقه. انتم عم بالي كيفاش حبيتوا، شغل كي شفتوه وطني منا قلتوا نسيو زهرنا، بالك كي وطني ويحب الجزائر يسمع في حقه. ما فيهاش. بالماضي يتقاضى 208 ألف أورو شهريا ويطالب مبلغ 7 ملايين و280 ألف أورو، وقليل عليه، قليل عليه بزاف، يستاهل. حبيتو نتوما اخي تحوزوه، اعطيو له حقه، هذا ما كان، واعطيو له الاستقاله. راكو غير تخلطوا، سيد ما عطيتولوش même pas ورقة تاع استقاله، راكو تفاوضوا مع مدرب واحد اخر. زيدوا شوفوا خوتي الحياه، الحياة شغل هي الناطق الرسمي، راكو شايفين؟ ما فهمتش انا. مصدر الحياة: كارلوس كيروش يعطي الموافقة الأولوية لتدريب المنتخب الجزائري، يمد الأولوية. المفاوضات ما تزال قائمة ولم يبقى الكثير تاني ولم يبقى الكثير، والسيد مازال ما عطيتولوش استقالة، ما فهمناش. صادي سيلتقي بكيروش بداية يوم السبت لإنهاء الصفقة، يوم السبت لإنهاء الصفقة. OK، ودوك نشوفوا إنهاء الصفقة. أمور بسيطة بقيت في المفاوضات، البرتغالي متحمس لقيادة الخضر. الجانب المالي لم يتم التطرق إليه. الفاف وضعت مدرب نيجيريا البرتغالي بيسيرو في المرتبة الثانية، parce que قال لهم اعطيو لي مهلة باش نستنى. المفاوضات لم تتوقف مع بيسيرو، الأولية لكيروش. الفاف تبعد رسميا اسم واحد حاليلوزيتش، parce que ما répondا لكمش، parce que على بالو نتوما كيفاش عاملين، على بالها ما répondي لكمش، عنده الحق. تسمى نتوما مدرب مازال ما عقلتوهش او يطالب بالاستقاله تاعو، راكو تفاوضوا مع مدرب واحد اخر. وشنو هذه؟ فيدرالية ولا ما فهمناش؟ فيدراليه الجزائرية راهي تمثل الجزائر، وحنا عندنا ثقة في الرئيس تاعنا، على بالو اللعب تاعكم واش راكو تلعبوا كاع، على بالو كاع واش راكو حابين ديروا، وان شاء الله يتدخل، وعلى بالنا بلي متدخل او مخليكم تهضروا في ال vide. ريحوا تهضروا في ال vide. اعطيو له الاستقالة تاعو. معليش خاوتي، حبيتو بالماضي روح، اعطيو له الاستقالة وحقه اللي demandاه اعطيوه له، ودبروا راسكم traitيو مع من راكو حابين. ما فهمناش حنا، entraîneur مازال ما خرجتوش، مازال ما درتولوش استقاله، راكو تفاوضوا مع entraîneur واحد اخر. ما فهمناهاش هذه، والله ماني فاهمها. ربي يجيب الخير ان شاء الله. ايه، وشنو كاين ثاني؟ هذيك تاع قطر، هذيك تاع توين تاع قطر، زعما قالت لكم من مصادرنا الخاصه. مصادركم الخاصة باينة شكون، قطرية ويتعامل معها حفيظ دراجي، وهو اللي يمد لهم في المصادر، وهما من ينقلوا في la chaîne تاع قطر. خوتي، فيها خير ان شاء الله، واللي فيها خير يجيبها ربي. السلام عليكم.